هاي احلى سيجارة مدكوكه لاحلى معلم بالسوكي. يعيش ابو حامد. كمل ابو الرجاء كمل. لك مو شغالة هي. ولو امرت معلم. بكره من الصبح نزلوا على كل الحارات، بتشوفوا لي العواطليه اللي ما عندهم لا شغله ولا عمله، بتجيبوه لعند مني لهون. امرت معلم، امرت معلم. ومشان شو بدك اياه؟ والله يا عتمة يا نور حياتي، بدي اياهم بشغل اذا ما عندك مانع. لا معلم، تأمر تأمر معلم. شلون بدنا نجيبهم يعني لهون؟ قالوا لهم عنا شغل، شغل مرتب، وعندهم معاش مدهن. ايه تكرم عينك. خلاص معلم، من على بكره الصبح بننزل على كل الحارات، بنلم كل شيء عواطليه هيك شرواننا احساننا بالخير، وبنجيبهم يخدموا شوهر بخ. حامد يا حامد، ما تنسى لي الجوز اللي قلت لي عنهم الاثنين، اذا نسيت بتحرم. ها بدك انسى مين معلم، انسى مين؟ ناولني هالكاسة الشاي. شبك شغلها؟ ها؟